فاطمة حمود، فاطمة أخرباش، حبيبة أسيداح، فاطمة بودغية، خديجة السلاوي وغيرهم وغيرهم وغيرهم. في هذه الفترة هذه ديال البحث ماتوا جوج ديال النساء اللي كنا حددنا معاهم. الذكريات ديالي عندنا جذور في النساء المقاومات، حنا سنعتبروا بأن هذا الجيل من النساء المقاومات بجميع الأشكال ديالهم حتى للشكل اللي أسسوا إطارات تنظيمية نسائية. باش نعملوا لازم غادي نكونوا لجنة من النساء ديال الوطنيين. كنت صغيرة كانوا هما يجيبوا لي سلاح ويدخلوا للدار وتندخل وانا عاطوا لي تنخبعهم. كان وانت ما كتجينيش الخوف، فبقينا حنا كنضحيو على الملك ديالنا باش يرجع لنا ديك السلاح كان كيتعطى للمقاومين اخرين. عليك مني السلام يا ارض اجدادي، ففيك طاب المقام وطاب انشادي.